Coucou غزالات، كي دايرات؟ لاباس عليكم؟ كلشي مزيان؟ كي صبحتوا؟ اش كتعاودوا؟ ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. المهم البنات غادي نقول لكم اليوم درت قد راسي، والله الا درت قد راسي. عرفتي شنو عندي؟ Le rendez-vous اليوم عندنا le rendez-vous مع القنصله المغربية باش نمشي ندي بنتي نصاوب لها الوراق، صوب لها اوراق مغربيين، نعطيها جنسية مغربية، حيت ولادي صوبت لهم جنسية مغربية وهي باقي عام ونص باقي ما درت لها جنسية مغربية. عندنا rendez-vous، بغيت نصاوب لها حتى ال passeport. ال passeport المغربي كنديروا لهم صافي، واخا كيتسالاو ولا شي حاجة ماشي مشكل، كيبقى عندهم. الا بغيت شي ورقة ولا بغيت شي حاجة، المهم غير بداك غير بال passeport كنجبدها، فهمت؟ كيطلبوا غير ال passeport نجبدها غير بال passeport، حيت باقي ما درت لهمش انتقال من المدينة من الرباط، حيت ولادي واخا عندهم ال passeport وداكشي، الا خصني شي ورقة خصني نطلع حتى للرباط نجيبها لهم، وخصني ندير داك الانتقال. ما عرفت كي كيقولوا لها، راه قالوا لي هنايا زعما ديك المرة ملي جيت سولت وداك الشيء قالوا لي خصك ديري انتقال، دير لهم انتقال المدينة من الرباط للمدينة فين كتسكني في المغرب، فهمتي؟ باش بلا ما الا خصني شي ورقة ولا شي عقد ازدياد ولا شي حاجة ولا نصايب لهم شي حاجة ولا، المهم راكم عارفين، بلا ما نطلع حتى الرباط نجبد. المهم من هادشي كامل عرفتي شنو درت؟ نسيت ما درت لهاش تصاور، مع كنا مسافرين كيف ما شفتوا في الفيديو، ومن بعد جينا راكم جينا نهار الحد، جينا نهار الحد كلشي ساد وانا نسيت، و déjà ال rendez-vous راه شدينا على سيمانه ولا 10 ايام ملي شدينا rendez-vous. ودابا ملي جا الزوج الكريم من الخدمة قال لي واش صوتي لها، عطيني تصاور، حيت قال لي سير ديري لها تصاور، ولكن نسيت والله الا نسيت. صافي ملي جا قال لي راه توقفتش متصاور، قال لي تصورت البنت، قلت له والله ما صورتها. ايوا اش غدير مسكين، والله العظيم يا ربي تسمح لي منه، واخا سمع لي الهضرة هاد الصباح ولكن ماشي مشكل، والله الا سمعت الهضرة هاد الصباح. ايوا هادشي اللي كان، ايوا صافي هادشي اللي كاين غزالاتي. دابا ان شاء الله غادي نهبطوا، حيت صافي راه juste والله الا juste. ايوا صافي. المهم البنات الا اللي كيهمها هادشي واللي كيهمها تعرف شنو كاين وشنو هذا، نصاوب فيديو على هادشي كامل، ندير فيديو واحد على هادشي ديال الوراق وهادشي ديال القنصله وشنو طلبوا ليا وشنو كيطلبوا بزاف د الحاجات، فهمتوني؟ يلا غزالاتي المهم حتى نمشي حيت رحنا juste الوقت هو هذا. غزالات الكديدات. المهم البنات قبل ما نوري لكم هادشي بعدا نقول لكم واحد سميتو واحد الحاجة وقعت لي في القنصله. المهم الحمد لله يا ربي راني عطيت الجنسية لبنتي الصغيرة، هي اللي بقات بلا جنسية هادي عام ونص دابا منين هذا، صافي راني عطيت لها جنسية مغربية، دابا ولات مغربية فرنسية. شنو اخر؟ ال passeport ما قدرتش نصايبو لها، ال passeport ما قدرتش نصايبو لها حيت طلبوا ليا l'autorisation ديال الزوج الكريم، واخا كان معايا قال لك لا يدير داك l'autorisation ويمشي يديه la mairie، يسني في la mairie. عاد واخا البارح حنا دخلنا لواحد البيرو تما، قلنا هذاك اللي في الاخر، دخلوا هضروا مع السيدة اللي مكلفة بهذا الشيء، هضرنا معاها ودخلنا وقلنا له زعما هو الزوج معايا وداك الشيء ديروا غير هنا ويسني وداك الشيء. قالت لنا لا، قالت لنا ضروري، ما عرفت كيوقعوا بزاف ديال المشاكل ما بين الازواج وداك الشيء، ومن بعد الازواج كيمشيو للقنصله كيبقاو شكون اللي قال لكم ديروا ال passeport لبنتي، شكون ولا لولدي ولا على هذا الشيء. قال لك دابا ولا ضروري، ولا ضروري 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 les signatures autorisation، ولكن مطبوع في القنصله. هذا هو السبب اللي ما درت لهاش ال passeport. وبالمناسبة على تصاور داك الشيء ملي مشينا راه دايرين داك، ولا دابا دايرين داك سميتو فين كيتصوروا تما، ولكن انا بحال الدراري الصغار وداك الشيء من الاحسن تصوروهم في الاخر فين كيديروا التصاور، حيت تما ما كيبغيوش يرصاو وهادي وهادي يحمقوكم. المهم هادشي اللي كان غزالاتي. المهم الا كيهمكم الامر البنات اللي مزوجين بالاجانب وداكشي، نقول لكم انا الاجراءات اللي درت وكلشي من A à Z نقولها لكم، قولوها لي غير في les commentaires وداكشي ان شاء الله، وغادي نعاود لكم كلشي. المهم البنات غادي نمشيو دابا باش ما نطولش عليكم الفيديو بلا بلا. عرفتي واحد الحاجة والله قسما بالله احسن حاجة جربتها هذه، غادي نقولها للبنات اسبانيا، البنات اللي عايشين في السبليون، والله العظيم البنات مجربه، البنات اللي عايشين في السبليون وعندكم الشعر كيطيح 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 بزاف وداك الشيء، بهذا البنات انا جربت راه ما كاينش هنايا في فرنسا، بعدا كنت كنقلب عليه في pharmacie وداك الشيء ما كاينش، حيت انا شوفي الا رجعتو انا شعري خوا مشى كاع مشى. شوفي الا رجعتو في الصيف، انا في الصيف ملي كنت في المغرب درت لشعري بروتين، شعري من درت له بروتين وكنت سافرت لتركيا، الناس القدام اللي متبعين راه عارفين، ومنين رجعت في شهر 9 عرفتي شعري كيدير ها ها ها، عرفتي خوا خوا، شوف شوف خوا خوا. وجربت بزاف ديال الحاجات هنايا، جربت بزاف ديال ال produits، بزاف ديال سميتو. كيوقفوا لك الشعر، ايه كيوقفوا لك الشعر من تساقط الشعر وداك الشيء، ولكن غير كتحبسي هذاك، غير كتحبسي traitement كيرجع بحال اللي ما درتي حتى شي حاجة. هذا هو. ولكن البنات، هذا البنات اللي ساكنين في اسبانيا قسما بالله الا انا مجربه، شربته شحال هادي. هذا بيليكسيل البنات، بيليكسيل خطير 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 للشعر. دابا شوفوا شعري كي داير، بلاتي غير هو خص traitement 3 شهور، بلاتي غادي نكملو. تشوفوا كي غيطولوا لينا، راه شعري راه قصير، راه قطعته في المغرب. هاد المرة منين طلعت راه قطعته dégradé، راه حتى لهنايا كيف ما كيبان لكم راه ما كيصلح كاع نطلقوا، راه ديما جامع ما dégradé وداك الشخص ديما تكوني مصايبه ديما هذا. المهم البنات شوفوا والله البنات اللي ساكنين في السبليون الا ها شوف كيطيح لكم الشعر بيليكسيل البنات. هذا شوف راه فيه حتى الشامبوان ديالو وفيه هذاك اللعيبة ديال الراس داك سميتو. انا خديت البنات 3، انا خديت هذا، خديت cápsulas. كان معايا نشوف كيفاش كيديروا لهم. انا الا بقيت عاقلة كيشربوا 2 في النهار. ها هي هادي معايا انا ورا ما كنشوفش. قال لك tomar dos cápsulas al día durante 2 meses 2 semanas. المهم البنات شوفوا هذا، هاد بيليكسيل هذا، شوفوا ضربوا في الانترنت ولا شي حاجة وشوفوا والله الا زوين، خطير خطير جدا. انا كنت جربته شحال هادي وعندي نهبط هاد المرة هادي قلت الله حتى نشريه، ما يمكنش هبط حتى الصبليان وما ناخذوش. المهم البنات شوف هذا كتاخذوه 2 المرات، وراه دايرين اللي فيه سميتو l'offre، زعما تاخدي واحد يعطيوك واحد ولا ما نعرف. المهم انا عطاتو ليا هكا. المهم البنات شوفوا فيه 7 ديال الفيتامينات، فيه الزنك وفيه 7 ديال الفيتامينات، ما عرفتش كيبان لكم. المهم سكانيو الورقة وهذا فهمتو، واعر خطير جدا، وحتى للضفران، وقال كيصلح للرجال وحتى للنساء وحتى للرجال. فهمتيني؟ هي dos cajas صافي ديال راه 2 كيتمشاو 2 ماشي غير وحده. المهم 3 شهور traitement ديال 3 شهور البنات. وزايد هذا حتى هو فيه فيتامينات، فيه الزنك، فيه كل شيء. هذا قالك حتى هو 3 meses 3 شهور. شوفوا هذا خص هذا كديريه لشعرك وحده. المهم باكية فيها 3 ديال فيها 3 شهور، وعطينا قالك 5 cadeau، 5 ديال من هادو cadeau، وكديرهم للشعر، كتبقى تشقي بهم الشعر. وحده تدي لك سيمانه، 3 المرات في السيمانة البنات، 3 المرات، 3 المرات. هادشي اللي هاي نشوف. اي قال لك tres veces por una semana. والله الا راه عاقلة، راه شاده، راه عندي الريزو quand même. المهم البنات هذا زوين، جربوه جربوه. انا راه ما راه خديته بالفلوس باش تقولوا اشهار ما اشهار، ما كاين لا اشهار لا والو. وخديت الشامبوان ديالو، الشامبوان ديالو شوية كيحرش الشعر البنات، كيوقفوا، ولكن خطير جدا زوين. المهم انا خديت ال traitement كامل مكمول، هادشي كامل البنات. نقول لكم شحال كيدير، ولكن نقدر نتوما تاخذوا غير cápsulas، تقدر تاخذوا غير هادو تشربوهم، تقدر وحده على حساب الاخر ديالها. المهم البنات هذا كيدير هذا 60 اورو، وهذا البنات 50 اورو، والشامبوان 20 الاورو. المهم ال total 130 الاورو والسنتيم، 130 الاورو هادشي. والبنات شوف شنو البنات اللي ساكنين في باغي، قال لك هادي راه كاينه في باغي، هاد الماركة هولندية البنات، قال لك كاينه في باغي، وقال لك ماركة هولندية. ودخلت تما غير واحد الاخر نشوف، شفت وحده شعرها مسبسب، وقالت لي شنو كنستعمل، عطاتني هاد الشامبوان هذا، قالت لي زوين زوين بزاف، قالت كيخلي الشعر حرير بزاف. قلت لها تنشاركو معاكم، وفيه الال وفيه الانواع. هذه كاينه غير في هاد الماركة هذه، قالت لي كاينه في سان سيباستيان، ولكن ما كايناش زعما، ما عندهاش بزاف الفروع، ما عندهاش الفروع. قالت لي الفرع ديالها راه كاين في باغي. المهم كاين هاد الشامبوان هذا، زعما الريحة ديالو يا سلام والله الا الريحة ديالو زوينة زوينة بزاف بزاف بزاف. قال لك تخلي الشعر مسبسب حرير بزاف. وعطاتني هذا، قالت لي هاد الزيوت هذا جربيهم، قالت لي زوينين. صافي خديت هذا وخديت هذا. هذا قالت لي حيت كتبغي تصاوبي ال plaque الشعر، هذا الزيت هذا البنات راه هاي huile cheveux، هذا راه الزيت، وهذا هذا الزيت، وهذا على ما اظن كلي كتاخذو ما كنعرفني كناخذ. هذا البنات حتى هو كديريه للشعر، الا بغيتي تصاوبي له شي شوار ولا شي حاجة كديري هذا لشعرك باش ما يتحرقش، وعاد كديري ال plaque لشعرك ولا كدير شي شوار ولا كدير، المهم انت شنو كدير. عطاتني هذا cadeau، هذا cadeau. هذا انا خديت منهم غير صغار حيت بغيت غير نجرب، راه عندها حتى الاخر كبارين وعندها، ولكن انا ما نقدرش نغامر وناخذ هادشي، ناخذ سميتو كبيرة وانا ما هادو ما نجرباهمش، وناخذ شي حاجة كبيرة وانا ما عارفاش. فهمتوا كيفاش؟ قلت زعما سيباستيان هي راه قريبه، راه ساعتين د المكانة، حنا تماك. الا عجبوني وكيخليو بصح الشعر مسبسب وزعما بلا ما يصلح زعما دير ليه شي شوار وداك الشيء، راه غادي ناخذو. فهمتي؟ ما كاينش راه زعما غادي نرجع ناخذو، ما كاينش صافي راه ما غاديش ناخذو. المهم البنات هذا خديتو، شفت الشامبون 13 الاورو، هذا الصغيور هذا 13 الاورو، وهذا 14 الاورو، 15 الاورو، 15 الاورو. والاخر فين هو؟ السيروم. هذا هو السيرو البنات، السيرو شفتوا، والسيرو البنات كيدير 13 الاورو. المهم ما نعرف واش دايرين شي ناقص ولا ما نعرف. المهم انا خلصت 50 اورو في المجموع، هادشي اللي كاين. لا 40 اورو فاصلة 70، هادو كاملين ب 40 اورو، وممكن داروا ناقص، دايرين له زعما ال solde ولا ما نعرف شنو، ناقصين شي 10 الاورو ما كايناش. المهم انا عطيتهم 40 الاورو شي حاجة، 41 الاورو البنات. هادو طايحين عليا ب 40 الاورو، ولكن ان شاء الله عاد غادي نجربهم وغنقول لكم. ولكن بحال هادو البنات والله الا كيطيح لها الشعر راه رحمه، والله الا رحمه، وكيوقف الشعر. فهمتي؟ ماشي غير تكملي ال traitement غير رجع يطيح. المهم هادشي اللي كان غزالاتي. المهم حيت كناخذ شي حاجة ولا كنشوف شي حاجة كنستافد منها وداكشي كنبغي نشاركها مع المتتبعين ديالي. المهم حتى لهنا غيسالي الفيديو ديالي باش ما يجيش طويل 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 البنات. وصافي بغيت نقول لكم تهلاو في راسكم وما تنساوش الاشتراك البنات في القناة. الا وصلتوا حتى لهنا ديروا الاشتراك في القناة وديروا ال j'aime بحال هكا تعطيونا شوية ديال التشجيعات غزالاتي. والمهم حتى لهنا غيسالي الفيديو ديالي وغادي نقول لكم bye bye حتى الفيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم غزالاتي الكبيدات.